انا جورج وسوف. Parce que لو كان قال جورج وسوف، جورج وسوف لما يطلع هذاك المقطع، pardon معليش، جورج وسوف لما يطلع ذاك المقطع يقول: انت ما بينك وبين الحب دنيا الدنيا. Les manières, faut les manières, c'est pas donné à tout le monde. عبد الوهاب دكالي خاصة لما نكون نحكم العود هكذا، هذه هي l'imitation de voix. Même les acteurs, je fais le rôle d'homme d'affaires égyptien, je fais le rôle de احنا في الجزائر الله يبارك عندنا beaucoup des acteurs. Justement بسام. تفضل.